الطريق بالخطيب الخارجي مقابل الحي العسكري. اليوم سادينا بتوابيت الشهداء. هاي الطريق مسدود، السيارات الى طابقه.